شي هذيك اللعيبة ديال le blédard. انا ماشي انا مال؟ parce que طلع لي فيديو. مال le blédard؟ هي جبدني هذا. واحد ال live ديال le blédard، شفتو في واحد الميم والطريقة باش كانوا كيدويو في داك ال live، عشيري هذيك حتى هي. خويا انا مسامحو، انا ما عايرني ما عايرتو. من جهتي انا le blédard الياس ما عايرني ما عايرتو، بينو وبينو الاحترام. لا كان داير ليا شي حاجة انا مسامحو دنيا واخره وما عاقلش عليها وما كنتش فيها. في هاد الوقت هادي خاصني نوقف معاه ونبغي له الخير، نهار يخرج ما يعرفني ما نعرف. خرجوا هذوك اللي كانوا تيدير معاكم الياس زوين، خرجوا كاملين. اي واحد خدا درهم من عند الياس يخرج يهضر. شكون اللي في المغرب ما عارفش افري بابا؟ في بلاصة ما تشدوا الياس شدوا دوك البنات اللي كاينين في افري بابا. عرفتي باش تكون قدام الوكيل ويجي هذا ويبقى يجبد لك هاد الشكايات كاملين، انت صاحبي راه ماشي يطيح لك ال tension، انت راه يطيح منك ما يطيح منك النص. بصح. انت عرفتي يبقى يجبد لك التحريض على الفساد وهادي وكذا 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 وكذا، مبغاش كاع يسكت. سخفني انا بعدا، سخفني تنتسنى عا يسالي، مبغاش يسالي والو. المهم الدراري بلاتي فكرت في واحد اللعيبة، غنشوفو داكشي ديال الياس فين وصل، فين هو. دير هذيك اش واقع. هو هذا 22 مثلا. خطيرة. دخل زعما la chaîne الصبر. ديالو وشوف اخر فيديو. يعني الله يصبر الوالدين ديال بوز والوالدين ديال تا من عندي انايا، في هاد الوقيته هادي، الله يصبر الوالدين ديال الياس والله يصبر الوالدين ديال بوز، وحنا راه ما بغوش ليهم هاد البلاصة، وانا متاكد باللي ما كاين حتى شي مغربي غادي يبغي يشوفهم في ديك البلاصة، فهمتي؟ وكنتمناو من القضاء يشوف فيهم، واحد الدراري اللي كيديروا contenu في الانترنت، احسن ما بنادم يمشي يشفار، احسن ما بنادم يمشي يجريسي، احسن ما بنادم يمشي يدير شي حاجة في راسو، فهمتي؟ كيدبر على راسو. يلا تعرفوا على الانترنت، خلاو دراري اخرين حتى هما يتعرفوا على الانترنت ويبداو يجبدوا الفلوس هما من الانترنت، فهمتي؟ يعني ما يقصحوش معاهم. وحنا كنآمنوا بحرية التعبير وعارفين باللي بلادنا فيها حرية التعبير، واللي داير شي شكاية حيدها العواشر هادي، فهمتي؟ اللي داير اخويا شي شكاية حيدها صافي، وخلي بنادم، خلي كيف ما قال الحسن الثاني الله يرحمه، قال لك شي واخا تكون خايب غنبقى ندير معاك زوين، حتى الزوين ديالي يغلب الخير ديال هذاك الخايب ديالك، كون فحال هكا، فهمتي؟ صافي بنادم غلط نسى، صافي خليه، سير عيش حياتك، سير دير زوين في بلاصة أخرى، حتى الخير ديالك يغلب الشر ديالو، فهمتي؟ أنا راه غنشوف باه في بلاصة با، فهمتي؟ راه غنشوف تا كنت خايل، فهمتي؟ راه فاش تنبقى نشوف شي فيديوهات تنتخيل با تا أنا خارج كيهضر وكيطلب السماحة وكيدير، فهمتي؟ راه يبقى فيك الحال باش تشوف الأب والأخ خارجين بديك الطريقة وتيطلب، واش كيطلب السماحة من هنا، شي تيشرح من هنا، يعني فهمتي؟ اللي داير شي شكاية يفكها، اللي كيتسال شي حاجة حنا نعطيوها ليه، فهمتي؟ وحنا راه كنحترمو الطاكسيات وكنحترمو كاع دوك الناس اللي حاطين الشكايات على راسنا وعينينا، ها حيدو دوك الشكايات وصافي وهنيونا، خليونا من هاد الشيء هذا. كاس افريقيا جاي، خليونا نضحكو وخليونا هادي، فهمتي؟ راه الغلط كيوقع والشيطان كيحضر، فهمتوا الدراري؟ وهادشي راه ما كيعنيش باللي انا مصالح مع الياس ولا انا مصالح مع بوز، انا هادشي كندوي في اطار الانسانية وفي اطار الرجولة. راه عدوك ما تبغيش ليه هذيك البلاصة، وما تبغيش شي اب يكون في ديك الطريقة ويخرج يبقى يطلب السماحة وكذا، حتى تجاف الوالدين، فهمتي؟ حتى واحد ما يبغي بوه يخرج فحال هكا قدام الناس وتيطلب السماحة وهادي. حنا بغينا تحبس هنايا، وإلا كان غلط سمحوا ليه، فهمتي؟ راه دار معنا العجب، ولكن راه ربي وتيسمح، شكون انت باش ما تسمحش؟ وتزيدوا تكبروا في عينينا الا سمحتوا ليه، وغنزيدوا نحترموكم. وغنزيدو نقدروكم، فهمتي؟ وهاد stream هذا راه ما كت راك ماشي كتقيد، تشد الدفتر كتقيد راسك شنو كتقول، راه كيبقى stream طلق 6 سوايع، 7 سوايع، راه ضروري بنادم تزلق له كلمه، غتزلق له جوج كلمات، فهمتي؟ ما غيعرفش. يعني الدراري بالرجوله، الاخوان ولا الخوت ولا عمي ولا عمتي ولا خالتي، الا كنتي كتفرجي فيا، يعني ما تحرقيش الكبده ديال مو ديال بوه، ديروا بوجه والديهم، فهمتي؟ ما شفاره، ما تيكريسيو، ما تيوقفوا على بنات بمواس، ما تيديروا حتى شي حاجه. هاد التحريض على الدعاره، حنا حتى شي واحد فينا ما كيحرض على الدعاره. ما عمري ما شفت شي streamer كيحرض على الدعاره. كندابزو بعضياتنا، كنتسابو، فهمتي؟ كنتسابو بعضياتنا، ولكن راه ما كاين لا تحريض على الدعاره، ما كاين لا تحريض على الفساد، ما كاين حتى شي حاجه، فهمتوا الخوت؟ يعني ما تحرقوش الكبده ديال هادي، ودير الخير تلقى الخير، وهذا الشيء اللي كاين اخوتي. تمتد إلى 10 سنوات إذا ارتكبت الجريمة تجاه شخص يعاني من وضعية صعبة بواسطة توجيه بلاغات أو عبر وسائل الاتصال إلى جمهور غير محدد أو إلى أشخاص محددين. ايضا تبع بالماده 497 اللي كتعاقب بالحبس من سنتين الى 10 سنوات وبالغرامه من 20 ألف الى 200 ألف درهم لكل من حرض القاصرين دون 18 على الدعاره. Je pense فاش كان je pense تعياط في افري بابا في داك ال site web ولا شي لعيب. او البغاء. ولا لا، ما الافري بابا زعما الياس هو اللي وراها البنادم. افري بابا راه اي واحد سولتي غيكون هبطوا عليه. تيعرف. هبطوا عليه فراسك اسامه، حتى حاجة من هادشي ما كانت الدعوة من عند الجمعية تاع كانت نقابة ديال الطاكسيات. الطاكسيات. وحده، ومع شافوه جا المعقل بداو كيتكبوا عليه الاخرين. هادشي هو اللي مفقس ضروري. يلا. اما الطاكسيات راه تشوف. ودابا الدراري بيني وبينكم، كاين شي واحد ما عارفش افري بابا؟ يلا، شكون اللي في المغرب ما عارفش افري بابا؟ في بلاصة ما تشدوا الياس، شدوا دوك البنات اللي كاينين في افري بابا. نوضوا بلوكيو داك ال site ديال افري بابا. هاد الجمعيات اللي ناضوا لالياس، نوضوا لداك ال site ديال افري بابا، قولوا له هاد ال site بغينا يتسد ونشدوا دوك البنات اللي كاينين في داك ال site. مالا صعيبه؟ نوض اسيدي، شد التليفون، عيط ليها، قول لها فينك، انا جاي عندك نضرب معاك واحد، غديك حتى للدار، سير لعندها حتى للدار انت والبوليس. صعيبة هادي؟ ها خلينا من الهضرة الخاويه، خلينا من الهضرة الخاويه، راه ساهله الا بغيتوها ساهله. او شجعهم عليها او سهلها لهم. ايضا تبع بمقتضيات حيازه المخدرات واستهلاكها طبقا للمواد 1 8 من دار 1974. ما عارفش. انا I lost count عشيري، شحال ديال التهم اللي عند، I lost count. يلاه كنحاول نفهم شي تهم، يعني فين كيتجلاو. ملي القضيه ولات فيها la drogue وفيها لا، عنده غير داكشي تاع المستهلك، ما فيهاش البيع والشراء، غير فاش شدوه كان عنده الحشيش في جيبو. ما كانش عنده شي حاجة اخرى غير الحشيش؟ Normalement غير الحشيش. حيت يقدروا على يلقاو شي حسب. فانيده ولا جوج، ولكن مستهلك. على فهمتي ما على حسب، حيت باش نقول لك واحد الحاجه، الحشيش مستهلك، فانيده ماشي مستهلك، المخدرات الصلبة ماشي مستهلك، ما كتبقاش فيها مستهلك، كتولي جيب لنا من عند من شريتي تتحكم انت. انا راه حومتي مشاو منا سبعة ديال الدراري. باش واحد اش متهمه؟ دابا واحد البزناس جا للحومه، تلاقى مع واحد الدري ولد الحومه، قال له شوف انت، انا عندي السلعة وانت بيع، انا نعطيك السلعة وانت بيع. ديك الدري ولد الحومه ما مصور حتى ريال، عاكي بحال عاكي تسخر، بدا كيبيع لولاد الحومه. ناض داك الدري ولد الحومه بدا تيقول لهم انا كنبيع البيضاء، انا كنبيع البيضاء، انا كنبيع البيضاء كذا. دارت بوك، جاو قرقبوا عليه، شدوا له التليفون، داو هو وكاع هذوك اللي تقداو من عنده والبزناس، كلشي ضرب الحبس. في ال contenu انا lost count. اذا الا فصلنا في هذه المتابعات غنوجدوا المسمى الياس المالكي. ورا ال site شوف ويب. قال معاه. انا ما شفت، انا كنمشي لكم الدري sincère، ما شفتش بعيني. Mais شفت داك الفيديو زعما في les appels وكذا، الا كان دخل I don't know. وراكم ال site عشيري، that's crazy. تبع حسب كل فعل، لان كل متابعه كتقسم الى مجموعة من الجرائم. ملي كنقولوا السب، القذف، جريمتين. ملي كنقولوا نشر ادعاءات كاذبه، جريمة بقصد المساس بالحياة الخاصه، ايضا فعل اجرامي. هاد اللعيبة ديال النشر. في اطار انتهاك الاداب تبع بالاخلال العلني بالحياء، فيها جوج حوايج: العري المتعمد والبذاءه في الاشارات. الاخلال العلني من خلال نشر، من خلال الحركة البذيئه والعري المتعمد. نارينا على هادشي اللي تنقول، كون كنت انا في المغرب وانا اول واحد بداو بيه. ناري انا راه كنت نصحاب هادشي هذا عاد دخل. شنو قال؟ شنو قال؟ ها؟ شنو؟ بيتي قلتي شي حاجة كاذبه، ادعاءات كاذبه، وريتي شي site ديال الدعاره، مسيتي شي واحد بالحياة ديالو الخاصه، ولا انا كوزربو عليا شحال هادي. اللي كيكون امام العموم او بحضور اشخاص قاصرين. غنسول با الا جاتو شي استدعاء ولا شي حاجة يمشي يسول عليا في الكوميساريه. ايضا. شكون هما الاشخاص القاصرين اللي غيكونوا؟ شكون هما القاصرين كتكونوا مع الياس في stream زعما؟ يعاقب ب Viewers. من حيت ال viewers دراري صغار كيك تا هي شيري الاخر. سنتين. وكبروا تا نتوما الزبيرات، صيفطونا للحبس. كبروا كبروا القلاوي. شاف عمرك انت؟ لا، انا عندي انت 20. عندي passeport. انت بالغ انت. من سنة الى سنتين. خو ادم ما عرفتش عشير، انا ما عرفتش خوتو شحال عنده، all that، يعني ما نقدرش نقول لك. انا كنسولكم if you have any update. وغرامه من 5000 درهم الى 50000 درهم من اجل التحريض على التمييز، لانه كان كينشر واحد الخطاب ديال الكراهية بين الاشخاص بواسطة الخطاب او الصياح او التهديدات في الاماكن والتجمعات العمومية. اين الخطاب اللي دار تيميز؟ اين خطاب؟ ماشي خطاب، هو خطاب. هو عمرو ما دار شي خطاب، غير هو بعض المرات فاش اي streamer كتحمس وكتبقى كدوي، تكون كتسبير في شي لعاب الكره ولا كدير شي حاجة في القانون تقدر تحسب كخطاب كراهيه، حيتاش كدوي مع بزاف ديال الناس اللي كيتفرجوا. ناري انا بواسطة الملصقات المعروضة على انظار العموم او بواسطة كل وسيلة تحقق شرط 3000 درهم الى 50000 درهم من اجل التحريض على التمييز، لانه كان كينشر واحد الخطاب ديال الكراهية بين الاشخاص بواسطة الخطاب او الصياح او التهديدات. I lost count عشيري. كي قال مع بلاك. I lost count. داك بلاك اللي كيطلع معاه في تيك توك. في الاماكن والتجمعات العمومية سبو بالعنصريه، او كيقول ليه بواسطة العزوه الملصقات المعروضة على انظار العموم. ولكن بلاك ما يكونش déclara به. ماشي هو اللي déclara، ولكن كاينين جمعيات تاع حقوق الانسان وداك تيوصلوا للوالدين وتيوصلوا شي زعما الا شي واحد بالرجولة. شوف الا شي واحد هي بغا بالرجوله. يتحقق. مني انا وجبد، شوف تنوصلوا شي سبان مقود، فهمتي؟ اي في الحماس، لحظة حماس. كتعاود لحظة تبرد. حماس. كتندم. تتوصل. كتقول مالي وما سبان غنهضر. مقود، اللي ماشي ديال كاع هادشي هذا، والله vrai. او بواسطة كل وسيلة تحقق شرط العلنيه بما فيها الوسائل الالكترونية والورقيه والسمعيه والبصريه. واش هذا ما بغاش يسالي من هاد الشكايات؟ كان التيران علاش الرجاء؟ سخفني. الملصقات ديال من؟ هضره دري مغرقة. الراجا. ال plan ديال ال terrain حتى هو الرجاء في الفار. الراجا. محمد والبذاءه في الاشارات، الاخلال العلني من خلال نشر شتي هذيك اللعيبة ديال le blédard، انا ماشي انا مالك؟ ماشي parce que طلع لي فيديو. مال le blédard؟ يا جبدني هذا. واحد ال live ديال le blédard، شفتو في واحد الميم والطريقة باش كانوا كيدويو في داك ال live عشيري، هذيك حتى هي. خويا انا مسامحو، انا ما عايرني ما عايرتو من جهتي انا. le blédard الياس ما عايرني ما عايرتو، بيني وبينو الاحترام. لا كان داير ليا شي حاجة انا مسامحو دنيا واخره، وما عاقلش عليها وما كنتش فيها، ما سمعتش شنو قال وما دار ليا والو وانا ما درت له والو. لا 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 لا، لا ما تخشونيش. انا اخر حاجة هي نفكر بنادم صيفطو للحبس، انا ما عنديش مع هادشي. ولكن هذا. شوف دابا الياس الحبس ما غادي يبدل فيه والو، بقى غادي يزيد يقود عليه، ما يستاهلش يدخل الحبس. كاينين عقوبات اخرين ولكن الحبس لا، خصو sursis، شي sursis تاع عامين يخرج من الدار ولا شي حاجة غادي يتربى، ولكن الحبس غادي يدمر. ولكن داك مولينيكس خويا يستاهل، هذاك راه بزاف. عرفتي هذاك حتى هو تشوف التهم ديالو الله تيهرب لك. داكشي داخل مدخل فيه الدراري الصغار، واش فهمتي؟ خط احمر. راه هذاك ادم راه مو اللي خاصها تحاسب بالرجوله. مثلا واش يغلبك دري؟ لا انا بغيت نولي لوبيا صافي، تخلي ولدك يولي لوبيا. هل كيدير مو بالعصا؟ شرم اللي يدير مو بالعصا تيترجل. صافي قال لك انا بغيت نولي لوبيا صافي، ادم خليه يدير اللي بغا. لا، نشد مو ندير له السودانية في الزكو، نطيب له ديك الثقبه، يلا نطيبها له انايا صافي، نسدها له انايا. ياك لوبيا لوبيا، يمشي عاوتاني يبقى يمص ولد القحط، تلقى معاه حتى حل، تسد له الزكو يبقى يمص. يا ربي تنجينا، يا ربي يا ربي يا ربي خلينا رجال، يا ربي خلينا رجال يا ربي. كان فيها واحد الطريقة ديال ال va-et-vient بيناتهم، that was crazy الصراحة. من خلال حركة البدء عادي اخي الراوسويت، عادي عادي عادي. هو فات واحد الخطوط حمراء اللي انا ما نسامحوش فيهم في خاطري، فهمتي؟ حيت وصل ليا لواحد الخطوط حمراء بعيدة، ولكن انا عرفت نتعامل مع داك المشكل، فهمتي؟ ولكن عمرك كتلقاني جالس معاه ولا غنتعاشر معاه، فهمتي؟ ولكن في وقت اللي غادي، في هذا الوقت هادي خاصني نوقف معاه ونبغي له الخير، نهار يخرج ما يعرفني ما نعرف، فهمتي؟ حيت هو فاش خطوط حمراء وش انا فت خطوط حمراء، يعني عمرنا نتفاهموا. ولكن في هاد الوقيته هادي انا معاه 100%، ماشي معاه ومع بوز ومع الرائد ومعاهم كاملين، حتى واحد ما بغيت له الحبس، وحتى واحد ما بغيت والديه يتحرقوا عليه، وحتى واحد ما بغيت والديه يبكيو عليه، حيت انا ما نبغيش با يبكي عليا. كيف ما انا با ما نبغيش يبكي عليا وما نبغيش نشوفو في هذيك الحالة، بزز مني ما خصنيش نبغي بات شي واحد اخر نشوفو في ديك الحالة. الله يطلق سراحو وحنا متضامنين معاه وباش ما بغاو، فهمتي؟ باش ما بغاو اللي طلبوه لينا هذوك صحاب الشكايات اللي طلبتوه حنايا كاينين صافي. عفكوا عنا هذا المشكل، طلقوا الدري لوالديه، فهمتي؟ وصافي رخيو، هضروا في شي حاجة اخرى، راه عطا الله فايش تهضر. راه الا بغيتو تهزوا الشكايات راه عطا الله فايش تهضر اخي، كاينين بزاف. والعري المتعمد اللي كيكون امام العموم او بحضور اشخاص قاصرين، ايضا يعاقب بعقوبة من 2 سنين من راه هادشي الدراري باش نحكم هاد اللعبة، هادشي راه ما طراش في الشهرين الاخرى، 3 شهور الاخرى، هادشي واحد الجميع مده، فهمتي؟ سنة الى 2 سنين، وغرامه من 5000 درهم الى 50000 درهم من اجل التحريض على التمييز، لانه كان كينشر واحد الخطاب ديال الكراهية بين الاشخاص بواسطة الخطاب او الصياح او التهديدات في الاماكن والتجمعات العمومية او بواسطة الملصقات. خرجوا هذوك اللي كانوا تيدير معاكم الياس زوين، خرجوا كاملين. اي واحد خدا درهم من عند الياس يخرج يهضر، اي واحد خرج خويا، لا يخرج بنادم ديالو، خرجت العائلة. لا ما تنهضرش على الوالد ديالو، تنهضر على الناس اللي دار معاهم زوين. خرجوا هضروا، ديروا فيديوهات. علاش كتخليو غير خايب اللي يبان؟ ها كيسب كيعاير كذا نا طاناني نا نا نا. لا خرج هضر، دار معاك زوين خرج قولها بفيديو، قول لهم انا واحد النهار هاد السيد شنو دار معايا وشنو دار معايا وشنو دار معايا. راه ما قصرش حتى هو، راه عيا ما يدير في زوين. راه هادي هي الوقيته اللي خاصكم تخرجوا فيها. هو وقف معاكم واحد الوقيته، شي يكون شرا لك عا كرواسه خرج قولها، ما تخليوش غير خايب اللي كيدور في السوشيال ميديا. خرج هضر، قال خرج دير عطى 15 مليون لواحد. لا ماشي هو اللي خاصو يقولها، الناس اللي خاصهم تقولوها. هو الا قالها ما دايزاش. دابا منين تشد؟ طيب في هاد الوقيته، دابا في هاد الوقيته هادي الفيديوهات كيدوروا ويقدروا يهزوهم ويهزوهم المحامي ويعطيهم الوكيل ويقول له ها انت هاد السيد هذا اللي تيقولوا لك تنشر الفساد وكيدير وكيدير وكيدير، ها شنو دار وها شنو دار وها شنو دار وها شنو دار. خرجوا هضروا، دار معاكم زوين خرجوا هضروا. الرجولة اي واحد خدم من عنده درهم يخرج يقولها، دوي علينا وجي علينا. راه ما كانش خايب 100%، هو كان خايب مع شي ناس. ولكن راه كان زوين مع شي ناس، وهذوك الناس اللي كان معاهم زوين هذه هي الوقيته فين يخرجوا يهضروا. المعروضة على أنظار العموم أو بواسطة كل وسيلة تحقق شرط العلانية بما فيها الوسائل الإلكترونية والورقية والسمعية والبصرية، لأنه كان كينشر واحد الخطاب ديال التمييز وديال الكراهية بين الناس وبين المواطنين، وبالتالي فهو 31 خطاب الكراهية على الرجاء. اش كان قال في الرجاء؟ هو عبر بزاف د الحوايج عشيري، ما تقدرش تعرف exactement، راه يقدروا يكونوا بزاف د الحوايج في حاجة اللي كتعاقب من سنة. شي بحال دابا الرجاء ساهل تقدر تسمح له الرجاء. شي دابا بحال هكا كتسمع الرجاء، هادي الرجاء ساهل، الرجاء تسمح له، الرجاء حسبها سامحها له، الرجاء تسمح له الرجاء. بداو التنازلات. لا الرجاء تسمح له. شي بحال دابا الرجاء الطاكسيات بحالهم ساهل يسمحوا ليه. ايضا المادة 497 كترفع العقوبة من 2 إلى 10 سنوات، والغرامة من 20,000 درهم إلى 200,000 درهم إذا ترتكبت جريمة الوساطة أو التحريض على الدعارة. عرفتي إلياس دابا all his money عشيري lawyers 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 lawyers. عرفتي باش تكون قدام الوكيل ويجي هذا ويبقى يجبد لك هاد الشكايات كاملين، انت صاحبي راه ماشي يطيح لك ال tension، انت راه يطيح منك النص بصح. عرفتي يبقى يجبد لك التحريض على الفساد وهادي وكذا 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 وكذا، مبغاش كاع يسكت. سخفني انا بعدا، سخفني تنتسنى عيسالي، مبغاش يسالي والو. في حق القاصرين. اذا من خلال صك الاتهام صك ثقيل الى تحللناه لقينا انه 22 متابعه سطرت في حق المسمى الياس المالكي، وبذلك تقرر احالته على جلسه الاشخاص القاصرين او في ودين ايضا والغرامه. اذا من خلال صك الاتهام صك ثقيل الى تحللناه لقينا انه 22 متابعه سطرت في حق المسمى الياس المالكي. 22 قلت لكم شوف تيفي عشيري، شوف تيفي راه réputation كلشي، ولكن راه كيعطيوك عشيري اللاصق اصلا هما اللي دايرين مع l'interview bro. A lot of his case is heavy. وبذلك تقرر احالته على جلسه الغد يوم الجمعة على الساعة 1 امام الغرفة، غرفة الجناح، ليحاكم طبق المسطره القانونية. الدراري اللي تيقول الحكره وكذا، انا والله حتى كنتمنى كل خير لالياس، انا ما كرهتش زعما شي sursis وشي غرامة فيها الفلوس شحال ما، ولكن انا نشرح لك واحد اللعيبة خصك تفهمها. ملي خصك تحيد العاطفة، ملي كتجي الدولة وكتقول لك اتهام، و surtout streamer ولا content creator ولا YouTuber، تيكون عندهم les preuves صوت وصوره، فهمتي؟ تيجيو عندك تيقول لك صوت وصوره، ها انت، وكيبان لك بان داكشي كينطابق عليه شي فلان فلان. ولكن اخاي سهيل راه ما بقاتش دابا في العاطفة، حنا دابا ما كنخدموش العاطفة، حنا كنخدموا النوايا. مثلا دابا هذا تيقول لك التحريض على الفساد، حنا نحيدوا العاطفة ياك. حنا كنا عارفين باللي الياس كان تيصوني عا باش يضحكنا، ما كانش كيصوني باش يلاقي وحده مع واحد. راه علاش بنادم تيقول الحكره؟ حيت حنا عارفين النوايا، الوكيل ما عارفش النوايا، الوكيل تيعرف اشنو عندك التحريض على الفساد، عندك التمييز، عندك كذا، عندك كذا. ولكن حنا ولا الجمهور علاش كيبقى فيه الحال؟ حيت عارف النوايا ديال داك الانسان كي ما كانتش فحال هكا، فهمتي؟ يعني اللي عنده شي علاقة مع دوك الجمعيات، الا كان باك واحد من دوك الجمعيات، كان خالك واحد من دوك الجمعيات، كان صاحبك واحد من دوك الجمعيات، حاول تهضر معاه، قول لهم نعلو الشيطان، راه ما يمكنش تغرقوا واحد بحال هكاك. علاش ما تنوضوش ديروا هادشي هذا على اللي vrai واكلنا في رزقنا و vrai مدمر الشباب؟ علاش ما تنوضوش ديروا شكاية عليه؟ كاينين بزاف الناس اللي مدمرين الشباب وواكلين بلادنا في رزقها، علاش ما تنوضوش ديروا عليهم فحال هكا؟ يلا كديروا عين ميكا ما شفتوش. علاش زعما دابا انا نهضر فحال ماشي لو بليدار وفحال ما عندي حتى شي علاقة مع الياس، انا نهضر كشاب مغربي طموح، كنفيق في الصباح ياك، شنو هي اول حاجة كندير؟ كنبدا نفكر كندير نعيش في هاد البلاد، ها هو عندي ديبلوم ديال restauration، فين هي الخدمة؟ شكون بنت عندك ترمه وعندك بزازل وتمشي لفاتح القميجه حتى لهنا وتقول له عافاك ميسيو تنقلب على خدمة، عاد تلقى خدمة. دري والله واخا تنقز له في الحيط، قال ولا خدمتي ال câblage هو الاخر. هنايا في فرنسا تلقى سربايه كلها وشام، سربايه بوليسيه كلها وشام. ال câblage هو الاخر في المغرب، تيقول لك هز يديك الا لقاو فيك ضريبة صغيرة ما تخدمش. ها شنو كندير انا ديك الساعة فاش كنفيق في الصباح وكندور كنلقى والديا ما لاقيين ما ياكلوا ومعولين عليا، وانا لا حول ليا ولا قوة، ما عندي ما ندير. شنو كندير؟ ما كاينش الخدمة، ما كاينش التوجيه، ما كاينش الفرص ديال العمل. شنو كندير؟ كنمشي كنتقدى الحشيش ودو بوانا، عاد كنقلب على الياس نطلع به الدواء. يعني شوفوا السبب الاول، فهمتي؟ هانتوما حيدتو الياس، غيتعاود نفس النهار. ها هو ما نتفرجوش في الياس، نتفرجو في شي واحد اخر. غنفيق عاوتاني في الصباح ما غنلقاش خدمة وغنلقى والديا بالجوع. شنو غندير ديك الساعة؟ راه ماشي غنولي ماشي غنخسر، راه فوق غادي نخسر. الا بغيتو الواقع هذا هو الواقع، هذه هي الحقيقة. شوفوا لنا فرص عمل، فهمتي؟ وجهونا اطباء نفسانيين. دري لقيتيه تيضرب راسو، لقيتيه مريض، شدو ديه الطبيب، ما ديهش للحبس. شحال ديال الدراري في الحبس دابا محكومين ب10 سنين 11 عام، ماشي مجرمين. الحبس دار المجرمين في المغرب، الحبس كيصنع المجرمين. هنا في اوروبا مثلا دابا حاتم فرنساوي ناض الشفر، راه ما يديوش كريساج 10 سنين، لا اجي نتايا نمشي عند الطبيب، علاش شفرتي؟ شنو واقع لك؟ شنو المشكل؟ شنو عندك في حياتك؟ شنو ناقصك؟ شنو خاصك؟ شنو كاين؟ تيعبروا الدري كيفاش داير، تيعطيه حكم على قد العقلية ديالو، فهمتي؟ لا نتوما دري طن غلط، باقي عنده 15 عام 16 عام، تيصحاب راسو باللي راه هذيك هي الحياة، خصو يشفر، تيشوف شي فيلم ولا تيشوف شي فيديو. 15 عام 10 سنين، بحال بنادم غادي يعيش 60 عام. ها ولا نخرج انا عندي 30 عام، شنو غندير؟ يلا شنو غندير دابا انا؟ يلا انا ضربت الحبس 10 سنين، خرجت عندي 30 عام، شنو غندير؟ ساعدت الوكيل. يلا انا قدامك ساعدت الوكيل، نديرو انا ديتوني في بلاصة الياس، انا مشيت في بلاصة الياس. التوها مع التحريض، والتوها مع الهادي، والتوها مع هادي، والتوها مع هادي، والتوها مع هادي. ما كنتش ناوي اساعدت الوكيل، وانا لقيت واحد البلاصة مني كناكل منها خبيز، ديوني منها للحبس. نمشي نكريسي، نمشي نشفر، نمشي نبيع البيضة، نمشي نبيع الحشيش. ياك عاد PC وجالس في بيت وكنضحك وكنتساب، كاين شي السبان؟ ما كاينش، كاينش المعيور. بالنسبة لواحد الطبقة اللي تيحسبونا منها انا الياس، شكون عاوتاني كيخسر الهضرة بزاف؟ كاين انا والياس اللي كنخسروا الهضرة. حنا اخويا راه شبه من عند شي ناري بغيتي صوني ليا وقيلا قوتها، وقيلا تحمست.